مثل ما تلاحظون، ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. مثل ما قلنا لكم بالفيديو السابق، طوراد لشة، اللهم صل على محمد وآل محمد. خط وتاج وفسفورة، واللي يحكي على انتاجنا ان شاء الله انتاج خير وبركة. ليش ما طلعت هاي البيضة؟ لان هاي البيضة هي رزق ربك، لا اقول لك ولا تقول لي، رزق رب العالمين. مثل ما تلاحظون هسه شو نسوي؟ واحدة نطببهن جوا. ليش؟ لان حتى ناخذ راحتنا ونشوف شدنا ما عندنا. ترون انتم ناس صيام وطارن فوق، ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. هذا الشيء انا اللي ما اريده يصير. ليش؟ لان خاف يروح. انا ما شاء الله تبارك الرحمن جمال جمال، ان شاء الله ما يروح. شو نسوي هنا؟ نرجع لي ورا ندبل هنا كل حتى شنو ينزله. خلينا نشوف شنو الوضع مالتهم، مال النثية والفحل. هلا وهلا ولوز وسكر طاروا. مثل ما تلاحظون، اللهم صل على محمد وآل محمد. خليكم ويا الفيديو، مشاهدة ممتعة. اي شبابنا، خليه نزلنا براحتين. مثل ما تلاحظون نزل الديج والدجاجة جوا، فقط ضربوا مالتنا اللي يقول لك طيور ما شاء الله. شوف وين صيدن، اللهم صل على محمد وآل محمد. طيور بعدين ذني قدامكم، شوفوهن هسه يشوفن بناتهن ذني قدامكم يحركن بجناحهن. هسه ينزل لا ما هي هاي. بس شو نسوي؟ هسه لازم نحبس الطيور، الدجاج العفو. ليش؟ حتى ما يسوون لنا فاول. خوش خوش. مثل ما قلنا لكم خلينا نطببهن. طب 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 جوا، طب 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 جوا. سدينا الباب يا حباب، والطيور قاعدين فوق، ان شاء الله ينزلن. شو نسوي؟ نروح نجيب اكل ونجي. خوش خوش. اللهم صل على محمد وآل محمد. حتى فوق القفص انطي مجال. يلا يا الله يا الله تنزل، نزلت. يا لا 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 لا، لا. يا الله تنزل، يا الله يا الله. هلا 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 هلا، يلا نزلي. نروح نجيب هناك ونجي. شو تقولون؟ يلا اوكي، خليكم الفيديو مشاهدة ممتعة. ايه شباب، جبناها الاكل. تبينا الاكل بعد رب العالمين. اذا نزلن نزلن، لا الله كاتبنا بين قسمه نزلن نزلن. مثل ما تلاحظون شبابنا الحلوين، هذا الفيديو راح يصير مزعج. ليش؟ لان كمان لوز وسكر، ام لوز وسكر طارت فوق. بس قسما بالله بس نزلين الا قصش. قلت لك بعد، واللي يقول لا خطيه حرامات ما ادري شنو جمال، ادري بيها جمال والله.